Recette اليوم كعابر جلجلان بالشوكولاته. Recette ساهله وبنينه و présentable. شوفوا الكعابر، لحظة، هذا شوف. Recette ساهله وبنينه وفي ساعة تحضر. خليكم الوصفة جربوها. ناخذ جلجلان مرحي، يمكن 250 جرام، 300 جرام. نزيدو عليه العسل حتى اللي يتلم معناها. نبداو نلمو بشوية بشوية. نزيدوها شوية حليب نسلي هكا. بسم الله. ونكملو نلمو. لهنا زدتها العسل خاطر ال quantité نتاع الجلجلان اكثر كبيرة معناها، زدتها العسل. انا ما نحبش نخبي عليكم حتى مرحلة باش تجيكم كعابر الجلجلان والشوكولاته تجيكم مقاديرها صحيحه. كي نزيد حاجة نقول لكم راني زدت. ونكمل اللم. شوفوا العجينة لازم تكون هك لما روحها وطريه. من بعد ناخذ صحن هكا نصبوا فيه الجلجلان هكا. الجلجلان يكون محمص معناه، مش الابيض، الابيض خاطر ني. ناخذو هكا نكعبروهم هكا كعابر الكبر هذا، اللي يحب اكثر الكبر اكبر ما يسالش. نحطها ونلفها، شفتوها؟ نلفها هكا حتى تتلف من الجهات الكل. شوفوا للمبتدئين، تاخذ هكا طرف من العجينة متاعك تعملها هكا بين كفوف يدك هكا باش تجيك دوره مزيانه، وتحطها في الجلجلان. شفتوا؟ هذا نكمل الكمية الكل اللي عندي بنفس الطريقة. هذوما كعابر الجلجلان متاعي حضروا. توا باش نتعداو للمرحلة اللي بعدها. شوفوا الكعبة نعملوها في الوسط هكا. تاخذ اي حاجة عندك، حتى غطاء دبوزه. انا عندي هذه، هاي شفتوها؟ ناخذ الكعبة هكا، ناخذ الكعبة متاعي هكا ونطبعها في الوسط هكا. ها الوسط هذاك باش نعبيو بالشوكولاته. هذوما الكعبات بعد ما عملنا فيهم الفراغ هذا في الوسط، انا حطيتهم هكاكا وهكا باش يسهل عليا باش نجم نحط في وسطهم الشوكولاتة. ناخذ الشوكولاتة اللي كنت déjà ذوبتها في bain-marie، نحركها ونعبي بالمغرفه الصغيرة دوب شوية برك، احنا مش باش نحطو فيهم برشا. تحاول ما توسخش الكعبة من برا باش ما يفسدش منظرها بالجلجلان، وتحط في الوسط هكا. تاخذ هكا وتعبي، ها ساهله، ها بسم الله. سيسو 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 باش تقعد الكعبة مزيانه من برا. فيها شوية باش نزيدها باش تظهر مزيانه كي تبرد. ونكملوا ال quantité نتاعنا كلها هكا سيسو، ديما نسيسو. كعابر اللوز والجلجلان نتاعي حضروا، ها هاكم ça y est. نخليهم يبردوا في الفريجيدير باش الشوكولاتة معناها ما تسيحش. جربوها الوصفة وما تنساوش باش تشتركوا في القناة متاعي.